إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بداية أشكر الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا هنا اليوم لنكون جزءا من هذه المسابقة الخطابية الجميلة والجودة. وبعد الشكر لله تعالى أتوجه بامتنان عميق إلى إدارة المدرسة، إلى رئيس المدرسة الشيخ نصير الدين حفظه الله ورعاه، لأنه اعتبرني أهلا لدعوتي كحكم. أدام الله ظلهم علينا وجزاهم الله خير الجزاء. أيها الحضور الكريم، أقف أمامكم اليوم بكل فخر وسرور بعد أن استمعت إلى هذه الكلمات الرائعة والخطب البليغة التي قدمها طلابنا الأعزاء. لقد رأينا اليوم نماذج مشرقة من طلاب هذه المدرسة الذين أظهروا إبداعا وتألقا في استخدام لغة القرآن الكريم. إن اللغة العربية ليست بمجرد وسيلة للتواصل، بل هي هوية أمة وشرف كبير لكل من يتعلمها ويتقنها. إن هذه المسابقة ليست فقط تدريبا على الخطابة، بل هي وسيلة لتنمية الثقة بالنفس وصقل المواهب والارتباط بلغة القرآن. وأود هنا أن أشيد جميع الطلاب الذين شاركوا في هذا البرنامج. لقد كانت كلماتكم مليئة بالمعاني العميقة، وأسلوبكم رائع، وأداؤكم ملهمة. بعض الأشياء تتطلب القليل من التوجيه، مثل واحد لفهم الموضوع بشكل أعمق. الثانية إقامة علاقة أفضل مع الجمهور أثناء الخطاب. الثالثة الاجتهاد في النطق والسادات. هذه مراوغات بسيطة، والذي سوف تتحسن بمرور الوقت ومن خلال استمرار تمرين جدا. وأتوجه بالشكر الجزيل إلى إدارة المدرسة والمعلميها الذين بذلوا جهودا كبيرا في تنظيم هذا الحدث الرائع، فجزاهم الله خير الجزاء على هذا العمل الطيب. وفي الختام أوصي أحبتي الطلاب بالاستمرار في اللغة العربية واللغة الأردية وإتقانهما نطقا وكتابة وخطابة، لأنهما مفتاح فهم ديننا الحنيف، وهي الجسر الذي يربطنا بتراثنا العظيم. أسأل الله أن يوفقكم لما فيه الخير والصلاح، وأن يجعل منكم قادة الإسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.